مع العسر يسرا. اللهم يسر لنا كل أمر عسير، وافتح لنا كل باب مغلق، وهون علينا كل صعب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا اليسير وتجاوز لنا عن الكثير، واجبر يا ربنا كل قلب كسير، فأنت الله العلي الكبير. دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، فلا رب لنا سواك فندعوه، ولا إله لنا غيرك فنرجوه. يا رجاء السائلين، يا أمان الخائفين، يا كنز الطالبين، يا حمى المستضعفين، يا نصير المظلومين، انظر إلينا بعين رضاك نظرة رضا لا تعذبنا بعدها أبدا. اللهم اجعلنا ممن رضيت عنهم وتقبلت أعمالهم ورفعت درجاتهم وغفرت ذنوبهم ويسرت أمورهم وحققت آمالهم. اللهم احفظنا بحفظك يا حفيظ، واسترنا بسترك يا ستار، وأكرمنا بكرمك يا كريم، واغننا بغناك يا غني يا حميد. نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين ومرافقة نبيك في الفردوس الأعلى يا رب العالمين. اللهم شفع فينا الصيام والقرآن، اللهم شفع فينا الصيام والقرآن، اللهم شفع فينا الصيام والقرآن. اجعل لنا في ليلة القدر نصيب، واجعل لنا في رحمتك نصيب، واجعل لنا في جنتك نصيب، واجعل لنا في لذة النظر إلى وجهك الكريم نصيب. يا من يدعوك لا يخيب، توسلنا إليك بالحبيب، فاقض حاجتنا قريب، هذا وقت الحاجات. يا حاضرا لا يغيب، أنت حسبنا ونعم الوكيل، ليس لنا رب سواك فندعوه، ولا إله لنا غيرك فنرجوه. إن لم ترحمنا فمن يرحمنا، إن لم تجبر بخاطرنا فمن يجبر بخاطرنا. اجبر بخاطرنا أجمعين، لا تخرجنا من هذا المكان إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل مأجور وتجارة لن تبور. يا رب كل شيء وهداه، نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بغناك، واجعلنا نخشاك كأننا نراك، وأسعدنا بتقواك، ومتعنا برؤياك، واجمعنا بنبيك ومصطفاك. إلهي وسيدي ومولاي، لا تردنا عن بابك خائبين،
الأكرمين. اللهم ارزقنا وأنت خير الرازقين، وأكرمنا وأنت أكرم الأكرمين، وارحمنا وأنت أرحم الراحمين، وجد علينا بفضلك وكرمك يا جواد يا كريم، وحسن أخلاقنا فأنت الله أحسن الخالقين. احفظ بلادنا بحولك وقوتك يا عظيم، حصنها بحصنك الحصين، احفظها من كيد الكائدين، ومن حقد الحاقدين، ومن حسد الحاسدين، ومن مكر الماكرين، ومن عبث العابثين، ومن تربص المتربصين. اجعل بلادنا في أمنك وأمانك يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعل بلادنا خير البلاد، واجعل أهلها خير العباد، ووفق ولاة أمورنا إلى ما فيه رضاك، وخذ بناصيتهم إليك، وارزقهم البطانة الصالحة التي تعينهم على ذلك يا رب العالمين، وأنزل في قلوبهم الرأفة والرحمة والشفقة على رعيتهم، إنك بالمؤمنين رؤوف رحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. الحمد لله رب العالمين.